عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نلتقي من جديد في فيديو حول تصميم خلفية على شكل مذكرة باستعمال دائما باوربوينت. وهذا التصميم سوف يساعدنا أيضا على إدراج مجموعة من العناصر على هذه المذكرة: صور، نص، كتابة، ورقة مسطرة، أو أيضا أسئلة وصوت للإجابة. إذن سوف نقوم بعرض ما سوف نتوصل إليه في آخر هذا الفيديو. حسن جدا. إذن على بركة الله كالعادة قمت بفتح عرض جديد. قمت بإدراج الصور التي سوف أحتاجها بحكم أن موضوع اليوم سوف أستعمل بعض الصور الخاصة بمادة الرياضيات، وسوف أقوم بالتعديلات الأولية قبل البدء في تصميم المذكرة. affichage repère conception. فقط سوف أختار خلفية remplissage dégradé. نختار الأسود. رمادي. فأقوم بإضافة هذه الصورة. خلفية ثانية. فأقوم بتغيير شفافية الصورة. دائما مني كان ضاغط فوق الصورة فكيضاف عندي ان اونغلي فورمات ديماج ترانسبارونس، وكنختار لا ترانسبارونس 95%. دونك الان غنقوم بنسخ نفس الشريحة، دوبليكي لا ديابوزيتيف لاني غنستعمل نفس المضمون، وغنبدا إدراج مكونات أو العناصر التي تكون المذكرة. insertion format. غنختار un rectangle avec coin arrondi en haut. Normalement les coins arrondis بغيناهم à gauche ماشي en haut، donc هنا نختار rotation faire pivoter à gauche. من بعد كنحدد الأبعاد 15 7. نحاول نوضعهم محاذي للمحور الرتيب. بعد ذلك كنختار aligner au milieu. le contour كنقوم بالحذف ديالو. le remplissage كنختارو orange. بعد ذلك كنقومو تصغير le coin arrondi. إذن كنقومو بنسخ من هذا الشكل. كنختارو فورما د لا فورم. كنغيرو لا ترانسبارونس تقريبا 50%. كنختارو الشكل الأول افونسي بروميي بلان. كنقومو باستكمال عملية التعديلات اللي خاصة بالتأثيرات للشكل الأول. effet ombre décalage gauche. نقومو بزيادة لا ديستانس دو ديكالاج. أيضا بعد كنختارو effet arrondi convexe. الآن كنقوم بإضافة الشكل مستطيل. كنقوم بالرسم ديالو في الوسط المذكرة. حذف لو كونتور. remplissage avec le bleu accentuation 1. effet arrondi.
كنغيرو ليه قليلا لا ترونسبارونس. وكنختارو الانسيرسيون، خط اللي غنرسموه وسط هذا المستطيل. غنقومو مجموعة من التعديلات الخاصة بهذا الخط. غنختارو ان ستيل بريديفيني، وغنقومو بتغيير ليبيسور. ربما من الأفضل اختيار بوان كاري. كيبقى لينا الآن أننا نضيفو الشكل اللي غيساعدنا على وضع سبيرال اللي كيجمع لينا الصفحات الخاصة بالمذكرة. إذا كنختارو انسيرسيون دائما، كنختار شكل اورغانيغرام تيرميناتور، من بعد كنحدد ليه الأبعاد ديالو اللي غادي تكون 0.6 1.6. نحذف لو كونتور إفي أروندي. مباشرة كنختار لو رومبليساج ديغرادي. هنا بالنسبة لهاد لو رومبليساج فكنغير لو بوين دو بوزيسيون 0 بلو نوار. كنتأكد أن لا ترونسبارونس 0% pour les 3 points. ونضيف تغيير لوريونتاسيون vers la droite. نقوم بوضعها المكان اللي خصها توضع فيه، ونقوم بنسخ مجموعة من هذا الشكل اللي غنحتاجوها في العمل ديالنا، ونقوم بمجموعة من التعديلات الخاصة بهذا الأشكال. إذا هنا بعد اختيار هذه الأشكال aligner centrer distribuer verticalement، ومن بعد grouper. كندير منها واحد لا كوبي كونترول سي، نمشي للشريحة الثانية ندير كونترول في، كنوضعها هنا في الجانب لأن غنحتاجها. هنا كيبقى لنا أننا نقوم بإضافة لا زون تكست لكتابة مذكرتي اليومية. إذا كنغيرو من لا دروات لا غوش، هنا كنقومو بتغيير الخط. دونك دائما الخط إذا كان باللغة العربية فكنتابع طريقة الكتابة على اليمين، نختار الخط اللي يناسبني، اولا كنكون نذكر الاسم ديالو فكنقوم بلاسيزي ديالو في لا زون دو لا بوليس. هنا كنغير لاطاي الكتابه حتى كنوصل لاطاي اللي محتاج، نضع في الوسط. كنقوم ايضا بتغيير اخر خاص بفورمات لا فورم ستيل وورد ارت. كنختار لو رومبليساج غري، كنقوم بنسخ هاد لا زون دو تكست، نضعها في الاسفل. كنقوم بمسح الكتابه، نقوم بكتابه 2020 2021. نقوم باختيار وسط الكتابه ونحاول ندرجو هاد الصورة تماما نفس حجم كتابة 2020-2021، وغادي نقومو بتغيير شفافية الصورة فقط ليزيد من جمالية المذكرة. إذا بعد ما استكملنا تصميم المذكرة المغلقة أو واجهة المذكرة، دونك غنقومو بضم جميع العناصر المكونة باش تعطينا عنصر واحد أو صورة. إذا كنقومو بالاختيار عن طريق الضغط على لا توش كونترول، الضغط على كل شكل على حدة. كيفما ممكن طريقة
الثانية اللي ممكن نقوم بها اللي كنت شرحتها لكم في الفيديو السابق، وهي استعمال لو فولي سيليكسيون. غنستعملو لربما بقى لي شكل من الاشكال ما كاينش عندي في هاد الضم، مثلا هاد لو كونيكتور ما كاينش، وايضا اضافه ايماج 2 اللي في لاغيير بلان ديال 2020-2021. دونك زون دو تكست aussi organisé groupé. إذا لاحظوا معايا أن كتولي على شكل صورة اللي ممكن نسجلها ان فيشي ديستانكت، فيشي ايماج. دونك كيف سبق لي أنني وضحت هذه العملية، كنكليك افيك لو بوطون droit لا سوري وكنختار enregistrer en tant qu'image. إذا كتولي عندي اون ايماج اللي ممكن نستعملها في مجموعة من الأعمال اللي كنقوم بالتصميم ديالها. نكونوا هنا كملنا العمل الخاص بالشريحة الأولى ونمروا للشريحة الثانية. إذا بالنسبة للشريحة الثانية فإحنا كنحتاجوا أننا نقوم بفتح المذكرة. إذا كنختار insertion forme rectangle coin arrondi، كنرسم الشكل، بعد ذلك كنحدد له الأبعاد اللي هي 17 لا hauteur et 30 لا largeur. دونك كنختار aligner centré et au milieu. بعد ذلك كنحذف الكونتور. اللون نفس اللون اللي اختارينا للواجهة مذكرة، كنصغر من زوايا بهذا الشكل. كنقوم بنسخ شكل آخر. إذا الشكل الثاني كنغير له لا ترونسبارونس à 50%. كنختار الشكل الأول كنوضعو في لو بروميي بلان. بعد ذلك كنختار لا فورم اللي بها غادي نقومو تصميم الورقة. كنرسم اي فورم بأبعاد 15.3 13.6. نغير لها المكان ديالها بالشكل اللي يناسب. aligner milieu. كنحذف لو كونتور لا كولور بلون وكنقوم بمجموعة من التغييرات الخاصة بالتأثيرات. نختار لومبر، دونك غنختارو اومبر ديكالاج غوش، غادي نكبرو من المساحة. ايضا لا بارتي فلو غادي نقومو بنسخ هذا الشكل. غنختارو ليه اللون رمادي، غنغيرو لا ترونسبارونس تقريبا 50%. نختارو الشكل الأول وغنوضعوه في البروميي بلان. إذا كيبقى ليا أنني نقوم بنسخ هذا الشكل. كنقوم بهذا النسخ، كنوضع الشكل في المكان الخاص به. بغيت نغير هذا الشكل، دونك بدل من أنني نقوم برسم الشكل ديال الصفحة الأولى بعد كل التعديلات ونعاود ندير شكل آخر اللي خاص بالصفحة المقابلة كيف أنا كنت بالتعديلات مرة واحدة، دونك هنا اختاريت أنني نقوم بنسخ صورة من الشكل ومن بعد نغير الشكل. وهنا تكون عندنا نية فرصة أننا نتعرفوا على إمكانية تغيير الشكل. يعني قمت بواحد الاختيار في البداية، قمت بمجموعة من التغييرات والتعديلات اللي كتقدر تفوق واحد العدد، يكون واحد العدد اللي هو جد مهم. بعد ذلك ظهر أنكم ممكن تغيروا الشكل، الأشكال كاينة كثيرة. دونك هنا فما غنعاودوش العمل من الصفر، فقط نختار الشكل
دائما باختيارنا للشكل او بالضغط على الشكل فكيضاف لنا فورما د لا فورم، وكنختار موديفي. وهنا ننتبه لان عندي موديفي وعندي واحد لا ليست اللي فيها عندي اون اوتر ليست اكوتي اللي فيها لي فورم. هذه فقط كاختصار اذا اردنا ان نضيف شكل في العمل ديالنا بدون الذهاب الى تبويب انسيرسيون ومن بعد ذلك فورم. اللي كيهمنا حنا في هذه الحاله هو موديفي لا فورم. جو كليك موديفي لا فورم. انا باغي نختار شكل ديال اون فورم اللي عنده لو كوان و لو كاري كورني. لاحظوا معايا ان التعديل كان فقط في الشكل لا غير. اذا هنا كنرجعوا نكملوا التعديلات اللي خاصه بالتاثيرات. لومبر غنختاروا ديكالاج دغوات. بطبيعه الحال غنقوموا بتغيير لا ديستونس كذلك لو فو، ونقوموا بالنسخ من هذا الشكل. اللون اختاروا الغري. قوموا باختيار الشكل الاول بروميي بلان. نرجعوا للشكل الاول، قادوا الابعاد حيث كيظهر كظل للصفحه. هنا نكونوا قمنا بالتصميم الاولي للصفحتين. كيبقى لنا اضافه سبيرال اللي غادي ناخذوا من المذكره المغلقه. كنختار الشكل، كندير منه اون كوبي، كنرجع جو كول، نحاول نوضعو المكان الوسط. اذا هنا غادي نقوموا باضافه الا وهي دائره صغيره اللي غنوضعوها في الجانبي الشكل باش يوضح لنا شكل مذكره حقيقي. اذا كنختار دائره، كنقوم بتعديل ابعادها 0.6، كنحذف لو كونتور، كنغير اللون تماما اللون اللي عندي الواجهه خاصه بالمذكره. نحاول نوضعها في مكان يعني العلم انني خصني نختار الشكل الاول ونقوم بوضعه في بروميي بلان باش يبان لي المكان ديالها مضبوط. يعني هنا ضبطناه على اليسار، فما لي الا نختار اون كوبي ونقوم بنفس العمليه على اليمين. دائما ملي كيضاف الشكل فكيصبح هو اللي في لو بروميي بلان، دونك كنحتاج ان نرجع ونقوم بوضع الشكل اون بروميي بلان. دونك هنا كنلاحظوا انه موضوع في المكان ديالو. اذا هنا غادي نقوموا باختيار الاشكال الثلاث عن طريق جروبي، ونقوموا بنسخ مجموعه بعدد اللي استعملنا في المذكره المغلقه. قمنا باستعمال 9 اشكال، دونك غنحتاجوا نفس الشيء. كان هنا كنحاول نوزعهم ولو بطريقه عشوائيه، لان غنقوموا باختيار اوبسيون اللي غتساعدنا على توزيعهم بطريقه سليمه. غنقوم باختيار المجموع، aligner, centrer, distribuer verticalement. هنا كياخدوا المكان ديالهم المناسب. بعد ذلك جروبي، كنختار جروبي باش كيولي عندي شكل واحد. دونك نكونوا الى هذا المستوى وصلنا الى تصميم المذكره مفتوحه. اذا غنقوم بمجموعه من الإضافات باش نوضحوا مجموعة الإمكانيات. دونك أول شيء غنقوم بإضافة هذه الصورة، كنختار بروميي بلان، كنقوم بإضافتها في مكان ما، مثلا هذا الموضع. ممكن نقوم بمجموعة من التعديلات على الصورة كيبقى كاختيار، ولكن عندنا تعديل اللي هو ضروري ما نقوموا به اللي هو لا ترونسبارونس دو ليماج.
لاننا محتاجين ان تكون ليماج غتكرر لينا ان شاء الله في صفحات اخرى، وكتكون بحال اغيير بلان عندي لو طرافاي ديالي. دونك غنقوم بتغيير حجم الصورة، ننسخ منها نوت كوبي ونوضعها في الأعلى. يكون هنا الشكل عندي في هذه الصفحة، لأن الصفحة اللي على اليمين فغنخصصها فقط للصور الخاصة بمضمون الصفحة اللي على اليسار. دونك قبل استكمال العمل غادي نقوم بنسخ هذه الشريحة، دوبليكي لا ديابوزيتيف، لأنني محتاج هذا المضمون اللي غادي نقوموا بالإضافة ديالو في الشريحة الثانية، غادي نقوموا نفس الشيء في الشريحة الثالثة. دونك هنا نكونوا سهلنا على نفسنا المأمورية، ما غاديش نعاودوا هذا العمل بأكمله. ونختاروا هذا الشكل فورما دو لا فورم رومبليساج ايماج. نختار هذه الصورة، وبالنسبة للصفحة المقابلة فغادي نقوم بوضع مجموعة من الخطوط وكأنها صفحة سوف نقوم بالكتابة عليها. إذا كيفية وضع الخطوط، دونك insertion forme خط، كنرسم خط. بعد ذلك غنقوم بنسخ هذا الخط 3 أو 4 مرات. نقدر نقوم بوضع طريقة دائما عشوائية، فقط خصني نوضع واحد المسافة بين خطوط باش عليها كتبنى لا ديستريبيسيون فيرتيكال. إضافة خط آخر، كنختاروا الخطوط ديال النصف العلوي للصفحة وكنقوموا بالنسخ للنصف السفلي مع إضافة خط وسط. كنقوموا بإعادة الاختيار للتوزيع بشكل مناسب ومتساوي وضم الخطوط aligné verticalement، وكنختار grouper، بذلك يولي عندي شكل واحد. ممكن إلا احتاجيته في أي شريحة ففقط كنقوم بنسخ صورة منه. إذا هنا غادي نقوم بإضافة زون دو تكست، كنغيروا التوجه من اليمين إلى اليسار ونقوم بكتابة مرحبا بتلميذاتي وتلاميذي الأعزاء. هنا نقوم بتغيير الخط. دونك هنا بالنسبة للخط راه كيبقى اختياري أي نوع من الخطوط اللي متاحة ممكن استعمالها. هنا فقط اللي بغيت نوضح هو أننا ملي كنستعملوا اون زون دو تكست فهي كتساعدنا على وضع النص فوق الخط بطريقة مناسبة على حسب حجم الكتابة وعلى حسب حتى نوعية الخط اللي كنختارو. إذا هنا ممكن نقوم بتعديلات إضافية خاصة بخط أو اللون اللي غنستعملو في الخط اللي غنختار ليه اون ايماج ملتي كولور son contour et on garde. هنا ممكن نقوم بإضافة حركة خاصة بهذا الخط. إذا animation apparaître option par paragraphe. هنا غنختار avec la précédente j'active le volet animation باش كنحتاج أنني نغير من les options de d'effet. كنختار أن النص يدخل حرف بحرف. لا واحد. أوكي. هنا كنقومو ان aperçu.
دونك كيبقى لنا أننا نقوم بإضافة شريحة أخرى اللي غادي نوضحوا فيها أيضا بعض الطرق التي ممكن أن نستعملها للاستفادة من هذه المذكرة. إذا كناخذوا الشريحة الثالثة، كنختاروا دائما كيف ما ذكرت أن الصفحة اللي على اليمين فكنوضع فيها صورة. فورما دو لا فورم، remplissage، image. دونك مثلا انا بالنسبه ليا كيف ما سبق لي انني وضحت ان فقط هنا قمت باختيار الماده الرياضيات لوضع مجموعه من الصور في الخلفيه اللي كتخص الماده. هذه المره في الصفحه المقابله غادي نوضعوا ايضا صوره. الصوره اللي غادي يكون فيها تمرين تمهيدي. دونك لاحظوا معي أن هذا التمرين فهو حول طريقة العد الوحدات والعشرات، دونك هنا باستعمال المستطيلات والمربعات. دونك كنلاحظوا أن على اليمين هناك المثال وعلى اليسار هناك فقط خانة واحدة هي التي مملوءة، وحنا محتاجين أننا نملؤ الخانة الثانية. هنا فقط أنا اختاريت هذا المثال لتوضيح أن هناك إمكانية الكتابة فوق الصورة، وأن الكتابة ممكن القيام بإدخالها في وقت معين، وممكن إضافة شيء آخر ألا وهو الصوت لهذه الكتابة. دونك هنا ممكن الأستاذ يقوم بتسجيل الصوت ديالو. دونك حنا غنشوفوا أول شيء كيفية إضافة نص. دونك هنا نفس الطريقة اللي كنقوموا بها دائما، كنختاروا زون دو تكست غنوضعوها في هذا المكان، وكنقوموا بكتابة الرقم 2. نحاولوا نوضعوا لا زون في المكان الصحيح. كنغيروا من لاطاية الكتابة، ممكن نغيروا حتى اللون، حتى نقدروا نختاروا الأخضر غرا. إذا كيبقى لنا أننا نقوم بإضافة من أنيماسيون لهاد لا زون، من أنيماسيون أباريتر اللي غادي نخليوها أو كليك، يعني الأستاذ هو اللي غادي يحدد وقت دخول هاد الرقم. وغنقوم بإضافة الصوت اللي تكلمنا عليه قبل قليل. انسيرسيون، ميديا، اوديو. غنختار هاد المرة انجستري الاوديو، وغنقوموا بالتسجيل الآن. غنقوموا بإغلاق الاوديو. حسن جدا. هنا كيضاف عندنا لوبجي اوديو اللي كيضاف مع مباشرة ان اونغلي دو ليكتور اللي غنختاروه. دائما كنختاروا ماسكي بوندون لا بريزونطاسيون باش ما كتبقاش عندنا الايقونه. من بعد غنختار ديكوبي الاوديو، لان لاحظوا معايا ان كاينه واحد لابارتي اللي كنت كنتكلم فيها قبل ما نقول حسن جدا. ونختار اوكي. كيبقى ليا انني لانيماسيون اللي خاصه بالاوديو خاصني نغير ليها لو ديماراج افيك لا بريسيدونت، اننا محتاج انها مباشره مني كيدخل الرقم 2 انني نقول كلمه التشجيع للتلاميذ، ونحاول نغير قليلا المكان بدايه فقط لو طون اللي يظهر لي فيه الرقم، وبعد ذلك غادي يكون اتش. اذا كيبقى لنا شيء وحيد اللي غنقوم بالاضافه ديالو، فهو عند استعراض هذا العمل بما اننا كنستعملوا مذكره، وبما اننا غنقوم بمرور مجموعه من الشرائح، فكنحتاجوا اننا نستعملوا انتقال من شريحه الى شريحه بشكل فتح الكتاب. دونك هذا الشكل سبق لنا اننا تعرفنا عليه، فكنقوموا باختيار الشريحه الاولى ترانزيسيون، وكنختار تاثير غولمون. نتاكدوا انه دوبل دغوات لاننا غنفتحوها على اليمين. نختار ابليكي بارتو، نقوم باستعراض. جدا. ونكون هنا وصلنا إلى نهاية هذا الفيديو الذي تعرفنا فيه على كيفية تصميم مذكرة سواء مغلقة أو مفتوحة كخلفية التي ممكن أن نستعملها في عروضنا.
نتمنى أن تعم الإفادة، وإلى لقاء مقبل إن شاء الله. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.